بما انه اليوم عطلة وحيرة الغدا تزيد النوبة بالعطلة، فقررت اسوي تشريب لحم. تحت مالتي. عافية بشا، عافية. شبيها عيونك؟ تعاي. بيها بصل. بيها بصل. حط النومي بصلين. هاي اول وحدة، هي اثنين. ما انا اسوي لك البدال ماما، اسوي بدالك. حطيها يعني ورا ما نشفط المي كله نحط البهارات. تيشيرت ابوش هذا؟ باي. هسه ننتظر المي ينشف. نحط ربع كيلو. اي عافية، بس القى. هسه نحط كاري. اي okay، قولي لها اسفة وخلصينا. آسفة، ماكو آسفة. هاي آخر حاجة. فيديو بعنواني اليوم حيطلع طيب الأكل من إيدي. أول مرة أطبخ بحياتي. يا بالبطلة، عافية بشام. وهسه خلي المي وعوفي بعد. انا لما يقعد بابا من النوم نصبها. بعدين يوصلك مني انت، مو اني اليوم. اي. ها. كله انت. اي. اليوم كله هي گلاصين بس. شنو كفينا لانه هذا ثريد. هسه نقعت التمن وانتظر حتى تطبقي. هسه راح نسوي التمن، تمن شعرية اليوم حنسوي. الزيت، تحط الشعرية. الله، مو طق الاصابع، نعوفه يفوت. ذوقي الخبز. عاشت ايدك شام، يما بنتي صارت معدلة.